السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بجميع الإخوة والأخوات المتابعين على قناتكم فسحة. في هذا الفيديو الجديد عدنا والعود. أحمد غاب صوتي عليكم، لكن القناة الحمد لله ملأ الفراغ. الأخ محمد حاجب القناة مستمرة، غبت لسبب انشغالات شخصية والحياة الأسرية والعملية كما تعلمون، ولكن الموضوع ديالنا سنبدأ فيه مباشرة اليوم. لعل الجميع يتذكر ماذا حدث في بداية الشهر الماضي، شهر مارس، فاش المغرب أعلن عن قطع العلاقات مع ألمانيا. لكن قطع العلاقات لم يكن مع ألمانيا في حقيقة الأمر، بل كان قطع العلاقات مع السفارة الألمانية بالرباط. المهم أن الأسباب ديال هذا قطع العلاقة ما كانتش واضحة ولم يعلن عنها بشكل مباشر في ذاك البلاغ ولا في ذاك البيان اللي داروا ناصر بوريطة وأرسله إلى العثماني، حيث قال لك أن قطع العلاقات بسبب سوء فهم عميق. شنو هو سوء الفهم؟ شنو هي الأسباب؟ لم يتكلم عنها. سيفري من بعد جات الصحافه المخزنيه وبدا كل واحد كيروج للاطروحه ديالو. كاين اللي قال لك بسبب موقف المانيا من الصحراء، في حين ان المانيا منذ البدايه الموقف ديالها لم يتغير، هي تطالب بحل أممي، الحياد، أن الأمم المتحدة هي من سيفصل في هذا الملف ديال الصحراء. وكاين اللي قال لك عاوتاني بسبب أن برلين قامت باستثناء المغرب من مؤتمر برلين حول ليبيا، والأمر كاذب صراح، لأن هذا المؤتمر يعود إلى بداية 2020، اللي داز عليه عام و3 شهور. عاد المغرب بلا تفكر بلا ألمانيا قامت باستثنائه من هذا المؤتمر. كون كان شي ردة الفعل كان خصها تكون في ديك الوقيته، إلا أن ماشي بالأمس، يوم الجمعة، خرجت قناة دويتش فيلا الألمانية بتقرير يوضح الأسباب الحقيقية، ماشي الأسباب المكذوبة التي تروج في الصحافة المغربية. الفيديو كان بعنوان: لماذا تسبب محمد حاجب في القطيعة المغربية الألمانية، وهذا هو السبب الحقيقي. هذا برنامج السلطة الخامسة، نشاهد بعض الأجزاء منه. هنا يقولون أن ألمانيا تخلت عن محمد حاجب، وما علاقة محمد حاجب بالقطيعة الألمانية؟ المغرب يقطع اتصالاته مع ألمانيا في بداية مارس. كما تشاهدون هذا هو السبب المعلن عنه، اللي اعلن عنه المغرب هو سوء تفاهم عميق. شنو هي الاسباب المسببات؟ علاش ما قال المغرب على المستوى الرسمي حتى شي حاجه دون ذكر التفاصيل؟ وكما تشاهدون أحد الأسباب غير المباشرة هو محمد حاجب. وإلا رجعنا لواحد الفيديو كنت نشرته بتاريخ 2 مارس 2021، غادي تسمعوا شنو كنت قلت. العديد ديال التحليلات كانت كل وحده كتشرق وحده كتغرب، وأنا أشرت مباشرة لهذا السبب الذي أشارت له الدوتش فيلا اليوم. ولكن فمثل هذه القرارات يتخذها الملك. مشينا نقلبوا شويه في الصحافه المغربيه شنو السبب ديال هاد القطيعه او هاد المقاطعه. حيت علاش جات فجاه اللي ما كانتش مؤشرات ولا ما كانت شي حاجه تدل على اساس ان كاين مشاكل ما بين المانيا وبين المغرب، غير فجاه جات ودارت بوم. كاين واحد المشكل، ولكن ما بين مواطن مغربي يعيش في ألمانيا ويحمل الجنسية الألمانية، هذا هو المشكل. ولكن المشكل كان ما بين مواطن مغربي وما بين المؤسسات أو شبه المؤسسات أو النظام المغربي اللي هو محمد حاجب. باش ما نكبروش الموضوع، حتى محمد حاجب قال لك أنا لا علاقة لي بالموضوع. المهم كانت هذه
القراءة حينها، حيث أنني قلت أنا ما كنشوفش شي سبب غيخلي المغرب أنه يقطع العلاقات ديالو مع ألمانيا إلا ما يقع حاليا دابا ولا من قبل ولا في ذاك الوقت اللي تم الإعلان عن قطع العلاقات، إلا محمد حاجب، لأنه سبب حرجا كبيرا للنظام المغربي وسبب حرجا كبيرا للأجهزة الأمنية والمخابراتية المغربية اللي كتعتمد على السمعة ديالها داخل أوروبا وداخل الاتحاد الأوروبي باش تبقى محافظة على هذيك الاتفاقيات الأمنية والتنسيق الأمني، ودائما ما كانت تتلاعب بالأوروبيين وبالغربيين عن طريق ادعائها أنها تفكك الخلايا، وادعائها أنها تكشف العمليات الإرهابية قبل وقوعها، في حين أنه تم الكشف أنها المخابرات المغربية هي من يصنع هذه العمليات الإرهابية، وهي من يرسل الإرهابيين، وهي من يقوم بفضح الإرهابيين الذين أرسلتهم باش تبقى ديما دايره يديها في التنسيق الأمني مع الاتحاد الأوروبي. بطبيعة الحال هي كتلقى الدعم من طرف الاتحاد الأوروبي بسبب ما تقوم به، فمن ما كتكونش عندها الخدمة كتنوض كتصنعها، وبالإضافة للدعم فهي تستعملها كورقة ضغط على الاتحاد الأوروبي، كما كتستعمل تجارة الحشيش كورقة ضغط، كما كتستعمل الهجرة الشرعية الغير شرعية كورقة ضغط. فمنين كيجي محمد حاجب وكيبقى تيفرش لهم الملفات ملف ملف وبالوثائق وبالدلائل أن المغرب مجرد خاشنف في التنسيق الأمني ولا علاقة له لا بالمخابرات ولا الاستخبارات والعمليات الإرهابية، هو من يصنعها، فهو يضعهم في حرج كبير أمام ماشي غير ألمانيا بل الاتحاد الأوروبي وأمام المنتظم الدولي كاملا. نشوف ماذا تقول هذه الجريدة. هنا كي كنشوفوا قال لك في عام 2009 اعتقل بباكستان على حدود أفغانستان وتم تسليمه إلى ألمانيا، لكن المعلومة الخاطئة هنا في هذه النقطة هذه هو أنه تم اعتقاله على حدود أفغانستان، وكان الأخ محمد حاجب قال على أنه سيتصل بالجريدة لتقوم بتصحيح ما قامت بنشره، وتم التحديث فعلا كما نشرت هنايا القناة. تحديث متابعين الأعزاء، وردنا الآن تصحيح يبين أنه تم اعتقال محمد حاجب على الحدود الباكستانية الإيرانية وليست الباكستانية الأفغانية كما ورد في التقرير. يعني القضية ديال أفغانستان ما كيناش ولا علاقة لمحمد حاجب بها لا من قريب ولا من بعيد، وهذه من بين الادعاءات والضلالات التي تحاول أن تنشرها المخابرات المغربية. فالسبب ديال الاعتقال ديالو هو خطأ بالتأشيرة، إلا أن في ديك الوقيته يعني كانت الأجواء مشحونة وأي حد عنده علاقة بالإسلام ولا بالدعوة كان بالنسبة لهم كيكون تحت المجهر، إلى درجة أنهم بعض المرات بدون التأكد قد يتهمون شخصا ما. كما كنشوفوا هنا قال لك صنفته السلطات الألمانية حينها في 2009 كتهديد للاعتقاد أنه كان ينوي الدخول إلى أفغانستان للقتال فيها، بالرغم من أنه ما مشاش لأفغانستان ولم يعتقل على الحدود الأفغانية الباكستانية. كما كنشوفوا هنا راه كل معلومة كما كتلاحظوا هنا كتقال كيتكتب المصدر من تحت منها
تاكس شو منظمة الكرامة الحقوقية السويسرية هي المصدر ديال هذه المعلومة، ديال أنه محمد حاجب كان يعمل مع دعاة حركة التبليغ الإسلامية التي تنشط بالهند وباكستان وبطريقة قانونية. وبالنسبة البنادم اللي كيعض في راسو فيه الفهامه وتيقول لك انه زعما كتنشروا الدعوه في باكستان وكتنشروا الاسلام في باكستان، فجماعه الدعوه التبليغ فين ما مشيتي كتلقاها. يعني حتى في المغرب فاش كتمشي كتلاقى معاهم في السويقه، كتلاقى معاهم حدا الجامع، هادو كيحاولوا انهم ينشروا الدعوه وانهم ينصحوا الناس. كيقول لك اجي كذا، اجي دخل للجامع، دخل تصلي، دخل هذا، والله يهدينا والله هذا. يعني واحد الجماعه مسالمه جدا، يعني سلاحها هو الكلمه الطيبه والدعوه الى الله. يعني ما عندهاش، يعني حتى دوليا ما لقاو عليها حتى شي حاجه. هذا هو العمل ديالهم، مره في باكستان، مره في المغرب، ولا كل مره فين كيمشيو، فين ما كانوا يدعون الى الله بطريقه سلميه. يعني كاع اللي كيحاول يروج لشي حاجه راه غير كيهضر من عندية نفسه دون الاعتماد على حتى شي دليل ولا القيام باي بحث ولا يقرا على شي حد ولا شي حاجه، غير تيهضر. يعني كي لا نطيل كثيرا، فقط أنا بغيت نبين لكم أن السبب الحقيقي هو هذا، هو العلاقة ديال أو رفض ألمانيا تسليم محمد حاجب. لأنه بالفعل يعني فمحمد القضية ديال محمد حاجب راه ماشي قضية عادية، قضية تسبب حرجا كبيرا للأجهزة الأمنية والاستخباراتية المغربيه. وهذا هو السبب اللي كيخلي دابا كتشوف بزاف ديال الجرائد يوميا كيكتبوا عليه، يوميا كتلقى الفيديوهات كتنزل في العديد من القنوات تابعه لبعض الجرائد الالكترونيه. يوميا كتلقاها الرمضاني، كتلقاها الشعباني، ها القزابري، ها الفيزازي، ها اليوتيوبرز اللي راكم عارفيهم مساكن، راه ما كيديهمش النعاس هاد الايامات. هادو راه خدامين ليل نهار، ما يقدروش دابا هذه مده ما يزيد عن اسبوع او يزيد عن 10 ايام يوميا كيتكلموا بنفس القضية ويتبنون نفس الرواية ديال المخابرات، نفس الرواية ديال الحموشي، يتكلمون بلسانه وهما خدامين بلاصتو. يعني ما تحتاجش أن هو يوصيهم. فلذلك أنا أدعو جميع من يؤمن بأنه التغيير ممكن داخل المغرب، فحتى تكون أنت ما كتبغيش هذا محمد حاجب، فالقضية ديالو تشكل حرجا للنظام المغربي، فأنت بمساندته كتزيد تضغط عليهم وكتزيد كتحرجهم. يعني ماشي بالضرورة تكون مناضل، ماشي بالضرورة يكون عندك منبر. يعني أي واحد، كنت مناضلا، كنت مواطنا، كنت صحفيا داخل المغرب، ويعني صحفي حر وعندك ما تقول غير راضي على الوضع، فبإمكانك أن تقوم بالمساندة. اللي قادر يساند بالبارتاج، اللي قادر يساند باللايك، اللي قادر يساند بيخرج بفيديو، عنده الإمكانية أنه يخرج بفيديو ويقول ويتبنى هذا الموقف ويبين الكذب ديال النظام المغربي في هذه القضية، فليفعل دون الرجوع للإيديولوجيات ولا الانتماءات ولا. فهي قضية محمد حاجب قضية كل من يريد إسقاط الملكية، وقضية كل من يريد التغيير، وقضية كل من يرفض الظلم الواقع على الشعب المغربي وعلى المعتقلين داخل السجون المغربية. كان هذا الشيء اللي كنت باغي نبينه. كنت باغي ندير فيديو، كنت كنوجد له ان الفيديو نديرو بالمونتاج ونديرو على شكل روبورتاج، ولكن الوقت لم يسعفني، فلذلك ما بغيتش نخلي هذه النقطه تدوز هكاك. فقلت على الاقل ندير فيديو واخا يكون هكا مزروب بالزربه، نقول لكم جوج كلمات ونمشي في حالتي. لانني يعني كل ما حاولت هاد الايام نخرج وقت باش نصايب فيديو ولا هذا لا يسعفني الامر. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. ولا تنسوا الدعم لهذه القضية، فهي قضية مهمة جدا ومفصلية جدا وتزعج النظام المغربي. المخزن المغربي والمخابرات المغربية تشكل لهم حرجا كبيرا.